السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم يا حبايبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال دايما يا رب. زي ما انتم شايفين يا حبايبي، النهارده هعمل معاكم البيتي بطريقة سهلة جدا وبسيطة. تابعوني يا حبايبي لاخر الفيديو، هتستفيدوا من الفيديو بتاعي الجميل. ولو عايزين تشوفوا طريقة الكعك، انا عملت طريقة الكعك الجميل على القناة. اتفضلوا كده على القناة، هتلاقوا الطريقة هتعجبكم. ولو عجبكم الفيديوهات بتاعتي يا حبايب قلبي، اللي ما اشتركش في القناة يتفضل يشترك في القناة وتشجعوني كده وتدعموني. بجد لايكاتكم الجميلة وكومنتاتكم الحلوة بتفرحني وبتسعدني. هنسمي الله وندخل على الفيديو بتاعنا ونشوف البيتفور الجميل بتاعنا. بسم الله ما شاء الله، بجد شوفوا لونه عامل ازاي وتسويته جميلة جدا وريحته كمان حلوة خالص. هنسمي الله وندخل على الفيديو بتاعنا. احنا معانا حبايب قلب 900 جرام من الزبدة الصفراء. الزبدة دي فرن بدرجة حرارة الغرفة حبايبي. ومعانا 4 بيضات، واحدة بيضة كاملة و3 صفار بيض. احنا عايزين البيتفور بتاعنا يكون ناعم. هننزل بالزبدة بتاعتنا، ومعانا ربع كيلو سكر بودر مطحون يا حبايبي، انا طحناه في البيت. وهننزل عليهم بالمضرب، نضربهم كده كويس لحد الخليط بتاعنا ما يبقى كريمي. بسم الله ما شاء الله. والبيض يا حبايبي بدرجة حرارة الغرفة. لو هنحطه ساقع هيفصل مننا العجينة بتاعتنا، فاحنا البيض نكون مطلعينه من بدري وسايبينه كده يعني ايه في المطبخ. هننزل بيضة بيضة وهنضرب كده لحد الخليط بتاعنا البيض ما يختفي خالص. وهننزل بشوية فانيليا يا حبايب قلبي ونضرب زي ما انتوا شايفين. نزلنا بالبيض كله اهو، والخليط بتاعنا بقى كريم وجميل جدا ما شاء الله. ونزلنا بحبة فانيليا. بسم الله ما شاء الله، ريحتها تجنن. لو وصلتوا معايا لحد هنا يا حبايبي، حطوا اللايك وشجعوني كده بكومنتاتكم الجميلة. هننزل بالدقيق بتاعنا يا حبايب قلبي. معانا كيلو دقيق، هنشيل منه شوية 3 معالق من الدقيق. لو احتاجناهم هنحطهم، ما احتاجناهمش خلاص. هنا عجننا العجينه بتاعتنا زي ما انتم شايفين. العجينه بتاعتنا ملزقه يا حبايبي. احنا احتاجنا 3 معالق دقيق حطيناهم. بسم الله ما شاء الله. انا معايا الكيس الحلواني القماش، هو كان مقطوع فحطيت في قلبه الكيس السيليكون. بسم الله ما شاء الله. هنبدأ نشكلها وردات حلوة كده يا حبايبي ما شاء الله. وعايزين نعمل كمان اي اشكال بنعملها، ده التقطيع ده حسب بقى الرغبة. عملت الشكل الطويل ده ما شاء الله، بيطلع حلو خالص في البيتي. بسم الله ما شاء الله. والله يا حبايب قلبي بجد طلع جميل جدا والمقادير مظبوطة ما شاء الله. لو وصلتوا معايا لحد هنا يا حبايبي، يلا بقى حطوا اللايك ودلعوني كده بكومنتاتكم الجميلة. وكل سنة وانتم طيبين. الطريقة دي سهلة يا حبايب قلبي، انا بعمله بالزبدة بيطلع معايا روعة ما شاء الله. هنا قطعنا الصينية اهي مليناها. هنبدأ بقى نقطع في الصواني بتاعتنا ونسوي على طول. يعني الصينية اللي نقطعها نسويها على طول. هنا اول صينيه طلعت يا حبايبي. شوفوا ما شاء الله، شوفوا لونه عامل ازاي. والتسويه جميله جدا وخفيف وهش ما شاء الله. هنبدا بقى نمسكه ونلزقه بالشوكولاته. احنا عندنا شوكولاته بني وعندنا شوكولاته بيضه. هنزينه بالشوكولاته البني اللي هي البيتفوره البيضه دي، هنزينها بالشوكولاته البني. واللي هي بالكاكاو هنزينها بالشوكولاته البيضاء. طبعا التزيين ده حسب الرغبه يا حبايب قلبي. انا زي ما انا لزقته كده هبدا ازينه بقى. انا بحط عليه جوز الهند، بيطلع معانا جميل جدا وطعمه اجمل. بسم الله ما شاء الله. وحاجه سهله كده وبسيطه ونفرح بها العيال ما شاء الله. والله يا حبايبي يعني احسن من بره بكتير. طبعا انت عاملاه في البيت ضامنه نظافته ومش يعني هي اي نعم تكلفه بس 2 كيلو يعني الكيلو السمنة مع الكيلو السكر مع الكيلو عفوا الدقيق مع السكر عمل كمية بتفور حلوة خالص. لو هنشتريها دلوقتي الكيلو بتفور غالي جدا. فطبعا احنا عملنا الكمية بتاعتنا الجميلة دي واحنا لزقناها مع بعضها. هنبدأ بقى نشكلها ونرصها في العلبة ما شاء الله. شفتوا الجمال بجد، لونه حلو خالص وريحته حلوة وطعمه احلى كمان والله يا حبايب قلبي. يلا قوموا كده تشجعوا واعملوا طريقة ام محمد. ولو عجبتكم حطوا اللايك يا حبايبي، اهم حاجة اللايك هو اللي بيرفع الفيديو ويخليه يبان لاكبر عدد من الناس. بجد يشوفوا عاملة ازاي شكل البيتفور جميل جدا وريحته اجمل ما شاء الله. يعني البيتفور بيتكلم كده عن نفسه. هنمسكه يا حبايب قلبي نزينه. من على الوش كده عندنا الشوكولاتة اللي هي الخام، بنعملها في حمام مية ونفكها. وطبعا نمسك البيتفور بتاعنا الجميل وننزل عليه بحتة شوكولاتة. وبنحط على حتى تحطي فرماسيل عادي، هتحطي مثلا اي حاجة مثلا فرماسيل شوكولاتة بتزينيه بيطلع في النتيجة في الاخر زي العسل. وبكده يا حبايب قلبي انا خلصت البيتفور بتاعي، يا رب يعجبكم.
وينول اعجابكم. ولو عجبكم حبايب قلبي حطوا اللايك الجميل بتاعكم، وادعوا لي دعوة حلوة لعل الله يستجيب لكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.